دعاء يخلصك من القلق المميت وقت البلاء. اللهم ثبت قلوبنا واشرح صدورنا وأزل همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم املأ قلوبنا يقينا بقولك: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. اللهم أنت مولانا فتول أمرنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل منها، توكلنا عليك فلا تتركنا، أنت حسبنا ونعم الوكيل. فاحفظنا وأكرمنا وانصرنا يا أكرم الأكرمين.